عاجل. تحذير هام من مصالح الأرصاد الجوية الجزائرية اليوم. إليكم التفاصيل. أعزائنا المشاهدين، قبل بداية الفيديو نرجو منكم الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة مع تفعيل جرس التنبيهات ليصلكم كل فيديو جديد على الفور. إذا حذرت مصالح الأرصاد الجوية الجزائرية اليوم في تنبيه لها من تساقط أمطار رعدية غزيرة بكميات تصل إلى 30 ملم محليا. وجاء في ذات التنبيه أن تساقط الأمطار سيكون بداية من الساعة 6 من مساء اليوم لتستمر إلى غاية الساعة 3 من صبيحة يوم غد الخميس بحول الله. أما عن الولايات المعنية بتساقط الأمطار، فقد ذكر تنبيه مصالح الأرصاد الجوية كل من الولايات التالية: النابة، الطارف، قالمة، سقراس، أم البواقي، تبسة، خنشلة، سيدي بلعباس وتلمسان.